لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد خد اشرب. والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا افطار कर लिया افطار لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك